السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دروك غادي نحضر لكم الكعك. الكعك غادي نحضرها لكم دروك حبه تاع بيض، 6 مغارف تاع سكر، نستحق معاه la vanille، ونستحق معاه حتى هو zeste تاع الليم، ونستحق معاه الزرارع اللي غادي نديرهم فيه، غادي نستحق معاهم حب الحلاوة، ونستحق معاهم البسباس والنافع. يعني حب الحلاوة والبسباس غليتهم وها هما لا مسخونين، الحليب حتى هو دفيتو، الكاس تاع الزيت، علبة تاع اليايوت، ومغرفه تاع خمارة تاع زوج مغارف خمارة تاع الخبز، و sachet تاع خمارة تاع sachet خمارة تاع الكاطو. راني ضفت البيض، بسم الله. درك نبدا، دوك نضيف الكاس تاع الزيت، دوك نضربه شوية مليح. درت زوج مغارف كبار تاع sachet خمارة تاع الخبز، نزيد معاهم sachet خمارة تاع الكاطو، نزيد معاهم هادو الزرارع اللي غليتهم، يعني حبه حلاوة والبسباس، وديري معاهم حتى النافع، وهادو تاني حبه حلاوة ونافع، يعني ماشي محمصين. الكاس تاع الحليب ثاني ضفتو هو دافي، نضربهم مليح. هكذا دوك نزيد العلبة تاع اليايوت تانيك ونلبهم بالفرينه، من بعدها غادي ندلكها مليح ونخليها شوية تتخمر، ومن بعدها نبدا نقطع فيه. دوك نبدا نلمها بالفرينه. دروك لميته شوية قاصح، نخليه شوية يتخمر، وبعدها غادي نقرصه خبيزات صغار. دروك راني نغطيه فيه ونخليه شوية كي يتخمر نبدا نقرص فيه. دروك انايا ما دروك هادو غادي نعبرها هكذا، نخليهم شوية دوك يرتاحوا، بعدها نديرهم خبيزات بحالهم بحال اللي ديروا فيهم المسمن، هكذاك نديرهم خبيزات. دروك ça y est اني بيستهم، يعني الريحة راهي ما نجمش نقول لكم الريحة كيف تعطي، الريحة تعطي هبال، يعني العطر تاع la vanille وهذوك التوابل اللي درتهم فيهم. دوك نحكم وحدها نحطها هنا ونفتحها هكذا بحال ملي ديروا دوك الكعكات تهم غير بيديا، يعني هذاك النافع وحب حلاوة والبسباس هي اللي تعطي ديك الريحة، و la vanille. ولا كان عندك l'arôme هكذا. دوك نخليه، دوك ندير عليه البيض وبعدها نخليه. دروك غادي ندير عليه البيض، شوفي صبعي هو اللي لاخرني. دوك ندير عليه البيض ونخليه يتخمر هكذا، يعني غادي يجيكم شباب، يعني نتوما غادي تحكموا عليه. هذا يجي شباب، نقول لكم بلي دروك غادي نخليه يتخمر ونخليه يطلع في غرضه، ومن بعدها كي يتخمر ندفعو في ال four. كي ندير فيه البيض ونديرها ونخليه يتخمر. يعني غادي نقول لكم بلي انا ما عنديش تيك توك، عندي الفيسبوك وعندي عندي الفيسبوك وعندي اليوتيوب اللي نوري فيهم الكيفيات تاعي. يعني عارفه فيه حاجات ملاح وحاجات ماشي ملاح. يعني انا تفرجت له خطره وشفته معي، يعني ما نكذبش، يعني وما عجبنيش. يعني شفت نساء يشطحوا الدراري وتبلي هذه سبحان الله، هذه الحاجة اللي نديرو فيها. يعني انا حاجة اللي محرمها ربي يعني ما نديرهاش وما ندخل فيها. يعني عندي اليوتيوب تاعي والفيسبوك تاعي، يعني انا ماشي متابعه لا تيك توك، ومن يعني على بالي فيه الكاطو وفيه صوالح ملاح يفوتوا فيه، يعني فيه صوالح ملاح وما فيهش صوالح اللي ماشي ملاح. انا ما نتبعوش نهائيا وما نفوتش فيه حتى هو الكاطو. يعني عندي اليوتيوب والفيسبوك، الحاجة اللي ما يبغيهاش ربي انا ما نديرهاش وما نتبعهاش. هذا هو الكعك اللي حضرته، يعني شوفي جا خفيف. قالكم بلي سيو، قالكم بلي تاكلوا بصحة، قالكم بلي سلام. سكتي.